السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نحاولوا نكملوا الجزء الثالث من المسألة ديال البكالوريا 2005. الجزء الثالث يعني يتعلق بدالة مرتبطة بالتكامل، يعني لتكن واحد الدالة غروند اف لي كتساوي لنا التكامل من اكس، لانتيغرال من اكس حتى جوج اكس ديال اف لي تي دي تي، بحيث الدالة اف هي الدالة اللي خدمنا بها في الجزء الأول، يعني اف دو اكس تيغال اكس بلس 2 في الاكسبونسيونيل ناقص 2 على اكس. السؤال الأول هو مونطري كو اف دو اكس كومبخي اكس اف لي اكس و اكس اف ديال جوج اكس. باش غادي يبينو غادي نستعملو هذا اون عندنا اكس اكبر من صفر، دونك يعني اكس غادي يكون صغر من جوج اكس. عندنا حنا تي، قلنا لا فونكسيون تي، تي غتكون كومبخيونتر، عندنا هنا تي كومبخيونتر اكس و جوج اكس و جوج اكس. اي الى دخلنا اف هنا وهنا، اف يعني اف دو تي غيكون اصغر من اف ديال جوج اكس و اف ديال وكون كبر من اف ديال اكس. عندنا كار اف اي كروسونت، عندنا اف اللي كروسونت سور 0 بلس لانفيني، سور 0 بلس لانفيني، ولا ستريكتومون كروسونت 0 بلس لانفيني. غادي ندخلها كوم اف اي كونتينيو، بما أنها كونتينيو سور 0 بلس لانفيني، غندخل الانتيغرال هنا من اكس حتى جوج اكس. الوغ يعني الانتيغرال من اكس حتى 2 اكس اف دو تي دي تي اصغر من الانتيغرال من اكس حتى جوج اكس ديال اف لي جوج اكس دي تي، يعني الفاريابل هنا اللي دخلنا هو دي تي ماشي دي اكس، دي تي اكبر من الانتيغرال من اكس حتى لجوج اكس ديال اف لي اكس دي تي، يعني الفاريابل هو تي اللي كيساوي لنا، يعني هذه هي اف لي اكس اصغر. عندنا هذا اف لي جوج اكس هو كونستون، يعني بدل انه كونستون نخرجوه لبرا، يعني غيساوي لنا هو اف ديال جوج اكس. و شحال يبقى لنا هنايا؟ الانتيغرال من اكس حتى لجوج اكس ديال دي تي. نفس الشيء هنايا، هذا اف لي اكس هو كونستون يعني ثابت، يعني نخرجوا لبرا ديال الانتيغرال، يعني اف لي اكس بالانتيغرال من اكس حتى لجوج اكس دي تي. تري بيان. اشنو هو هنا؟ اشنو هو الانتيغرال؟ اشنو هو الاصليه ديال واحد؟ هنا واحد، الاصليه ديال واحد هو تي، يعني اف لي اكس تي من اكس حتى جوج اصغر من اف لي اكس هنا اصغر من اف ديال جوج اكس تي اكس حتى جوج اكس. غادي نعوضو هنا، الا عوضنا غتعطينا هنا جوج اكس ناقص اكس هي اكس، غتعطينا هي اكس اف لي اكس. وهنا شنو غتعطينا؟ هادي اف لي اكس، وهنا نفس الشيء غتعطينا جوج اكس ناقص اكس، الا عوضنا اكس تيب جوج اكس ناقص اكس هي اكس، يعني اكس اف لي دو اكس. دونك on a le résultat. السؤال الموالي، احسب لا ليميت، لا كيسيون بي، la limite de f de x tend vers a plus l'infini. On a x f لي x أصغر من f لي x. إذا la limite ديال x f لي x tend vers a plus l'infini غتكون صغر من la limite ديال f لي x tend vers plus l'infini. تكافي هذه لا ليميت، حنا في الاول حسبنا لا ليميت دو اف دو اكس. لا ليميت دو اف دو اكس هي شحال؟ بلس لانفيني، و اكس بلس لانفيني فوا بلس لانفيني هي بلس لانفيني. هنا لا ليميت ديال اف لي اكس تون فيغ بلس لانفيني، يعني لا ليميت ديال اف لي اكس طون اكس تون فيغ بلس لانفيني، يعني كبر من بلس لانفيني. واش كاين شي عدد اللي كبر من بلس لانفيني؟ نو. دونك لا ليميت دو اف دو اكس est égal à plus l'infini. La limite de
f de x tend vers plus l'infini, chaque fois plus l'infini. La question 2a, montrer que f est dérivable sur 0 plus l'infini. Montrer que f est dérivable sur 0 plus l'infini. Alors, je vous le rappel. Il a quand f continue par l'intervalle i. Ou quand v de x dérivable sur l'intervalle g. بحيث v ديال g صورة ديال المجال g ضمن i. Alors, la fonction grande f de x اللي كتساوينا l'intégrale من a حتى v de x ديال f dt est dérivable sur g. يعني la dérivabilité ديال f مرتبطة بلا continuité ديال f صغيرة. يعني مرتبطة بلا continuité ديال f صغيرة. عندنا حنا on a f ل x. شحال كتساوينا هو الانتيغرال من x حتى لجوج x ديال f ل t dt. هادي كاين هنا جوج ديال لي فاريابل. يعني هنا كاين جوج ديال لي فاريابل. اشنو غادي نديرو هنا؟ يعني هادي شحال كتساوي؟ يعني f ل x كتساوي الانتيغرال من x حتى لجوج x ديال f ل t dt. هذا ممكن نقسموها نديرو حنا علاقة شهر. هو الانتيغرال علاقة شهر بزيرو هو الانتيغرال من x حتى زيرو f ل t dt زائد الانتيغرال من زيرو حتى لجوج x ديال f ل t dt اللي كيساوينا هذه هي ناقص الانتيغرال من زيرو حتى ل x ديال f ل t dt زائد الانتيغرال من 0 حتى لجوج x ديال f ل t dt. Très bien. غادي نشوفوا هاد الشروط هادو. On a la fonction f est continue sur 0 plus l'infini. بما أنها continue 0 plus l'infini, la continuité, يعني toute fonction continue admet des fonctions primitives. Donc, f admet une primitive sur 0 plus l'infini. نسميوها phi. Une primitive sur 0 plus l'infini phi. Tel que, quel que soit x appartient à 0 plus l'infini, phi prime de x qui est f x. بحيث هذه la fonction phi dérivable de 0 plus l'infini بحيث phi prime de x est égal à f de x. Donc, غادي نعوضو هنايا باش نمشيو شنو غادي نلقاو هنايا كتساوي لنا يعني لا عوضنا هنا غنلقاو هنا ناقص في بريم دو اكس ناقص زائد في دو زيرو بلوس هذه حتى هي في ديال دو زيكس موان في دو زيرو. يعني هذه شحال كتساوي لنا هي في ديال جوج اكس موان في دو اكس. دابا اف دو اكس كتساوي لنا هادي في دو اكس كتساوي لنا في اف دو اكس كتساوي لنا في ديال جوج اكس ناقص في ديال اكس. عندنا لا فونكسيون في ديريفابل قلنا لا فونكسيون on a phi est dérivable sur 0 plus l'infini. I, la fonction I, la fonction juge x dérivable sur 0 plus l'infini. وعندنا l'image ديال هذه هي لا فونكسيون نسميوها هذه هي في هذه هي في وعندنا في ديال 0 بلس لانفيني. شحال كيساوي لنا 0 بلس لانفيني يعني انكلودون 0 بلس لانفيني. دونك
la fonction, donc là, donc, phi ديال 2x dérivable sur 0 plus l'infini. Et phi قلنا dérivable هاد phi dérivable في 0 plus l'infini. يعني هاد phi de x est dérivable sur 0 plus l'infini. Donc la fonction f dérivable sur 0 plus l'infini. دابا بيناها ديريفابل في 0 plus l'infini اوفر. يكفي اننا نبينو دابا انها ديريفابل يعني في 0 plus يعني à droite en 0 يعني ديريفابل à droite en 0. on a غنستعملو هذيك اللي عندنا في الاول. on a f2 x محصور بين x f لي x و f ديال جوج x يعني f لي x على x f لي x على x غتكون محصورة بين f لي x و f ديال جوج x f ديال جوج x. وهاد اف لي اكس على اكس شحال كتساوي لنا؟ يعني تكافئ ان اف لي اكس صغيره محصور بين واش يعني هذه هي اف لي اكس ناقص اف لي صفر على اكس ناقص صفر اصغر من اف ديال جوج اكس. كوم لا ليميت ديال اف دو اكس عندما اوليكس صفر بلس كتساوي لنا لا ليميت ديال اف ديال جوج اكس عندما اوليكس صفر بلس كتساوي لنا صفر. دونك لا ليميت ديال اف دو اكس ناقص اف ديال زيرو على اكس ناقص زيرو عندما اكس صفر بلس كيساوي لنا صفر. دونك غروند اف ديريفابل دونك غروند اف اي ديريفابل à droite en 0 et par suite f dérivable sur 0 plus l'infini. Alors la question 2a. La question b, montrer que f' يعني كتساوي لنا l'exponentielle ديال موان 2 sur x عامل x زائد جوج في l'exponentielle ديال 1 على x ناقص 1 زائد 3 x زائد جوج في l'exponentielle ديال 1 في x. و f بريما دروات ديال 0 كتساوي لنا 0. on a كنبينوها on a f بريم دو x شحال كتساوي لنا؟ قلنا كتساوي لنا هي في ديال جوج x ناقص في ديال x. هذه f لي x باردون هذه f لي x. دونك f بريم دو x شحال كتساوي لنا؟ هذا الكومبوزي ديال دو فونكسيون يعني كتساوي لنا هذه بريم كنخرجوها برا هي جوج مضروبه في بريم ديال جوج x ناقص في بريم ديال x. اشنا هي في بريم ديال x هذه قلنا لا فونكسيون سي اون فونكسيون بريمتيف ديال لا فونكسيون بتيتيف يعني كتساوي لنا جوج اف ديال جوج اكس ناقص هذه اف ديال اكس. وشحال كتساوي لنا اف ليكس هي يعني كتساوي لنا جوج عامل لي اكس زائد جوج في ليكسبونونسيال هنا نعوضو باردون بجوج اكس دو زيكس في ليكسبونونسيال ديال ناقص واحد على اكس ناقص نعوضو ناقص اكس زائد جوج في ليكسبونونسيال ديال ناقص جوج على اكس اللي كتساوي لنا نعملو بواحد ليكسبونونسيال ديال ناقص واحد على ليكسبونونسيال ديال ناقص جوج على اكس. الا عوضناها الى عملنا هنايا ليكسبونونسيال ديال ناقص جوج على اكس شحال غادي يبقى لنا هنايا؟ يعني هنا غتعطينا هي 4 اكس زائد 4. هذه غتعطي تبقى لنا الى عملنا بهذه ليكسبونونسيال ديال واحد على اكس. هذه شحال غتبقى لنا؟ زائد اكس زائد جوج.
Très bien. هي الاكسبونسيال ديال ناقص جوج على اكس. هذه ممكن نكتبوها على بحال هذه ولا لا؟ يعني هذه هي نكتبوها هي شحال؟ هي اكس زائد جوج، هي اكس زائد جوج زائد 3 اكس زائد 3 اكس زائد جوج، يعني زائد 3 اكس زائد جوج في الاكسبونسيال، يعني في الاكسبونسيال ديال واحد على اكس ناقص زائد فهنا ناقص اكس زائد جوج. تخي بيان اللي كيساوي لنا ليكسبونسيون ديال ناقص جوج على اكس. هنا اكس زائد جوج في هذا يعني هي اكس زائد جوج في ليكسبونسيون ديال واحد على اكس ناقص اكس زائد جوج. هذه عاوتاني هي زائد 3 اكس زائد جوج في ليكسبونسيون ديال واحد على اكس كتساوي لنا ليكسبونسيون ديال ناقص جوج على اكس. بين هادي وهادي كاين اكس زائد جوج نعملو بها، يعني هي اكس زائد جوج. شحال يبقى لنا هنا ليكسبونسيال ديال واحد على اكس ناقص هنا يبقى لنا واحد زائد 3 اكس زائد جوج في ليكسبونسيال ديال واحد على اكس، يعني هنا اكس كبر من صفر. هذه هي لا فونكسيون اف بريم اي. راه ديجا حسبنا اف بريم مضروبه دو زيرو، راه حسبناها في السؤال اللي قبل كتساوي لنا زيرو. دو لو ريزولتا. إذا هذه هي le résultat. La question, la dernière question, donnez tableau de variation ديال دالة F. Donnez tableau de variation ديال دالة F. La question 3. Tableau de variation de F. On a x appartient à x أكبر قطعة من صفر. عندنا l'exponentielle ديال moins 2 sur x moins 2 sur x هذا positif. وعندنا x plus 2 positif. x plus 2 positif. وعندنا 3x plus 2 3x plus 2 positif. Et عندنا ليكسبونسيال ديال واحد على اكس بوزيتيف. وعندنا واحد على اكس، عندنا واحد على اكس اكبر من صفر. اذا ليكسبونسيال ديال واحد على اكس اكبر من ليكسبونسيال ديال صفر اللي هو واحد. دونك هادشي كلشي غادي يكون بوزيتيف. دونك اف بريم دو اكس سي ستريكتومون بوزيتيف. دونك اف بريم دو اكس est strictement positif quel que soit x appartient à 0 plus l'infini. Donc, f est strictement croissante sur 0, 0 plus l'infini. On a la limite dial f les x tend vers 0 plus كتساوينا 0 car f les x قلنا comprendre x f ديال x و x f ديال جوج x. et la limite ديال x f لي x tend vers 0 plus كتساوينا هي la limite ديال x f ديال جوج x tend vers 0 plus est égal 0. donc allez dresser le tableau de variation de f. Donc, dans le tableau de variation de f, la fonction plus l'infini 0, 0, f li grand f plus l'infini. Dans le tableau de variation de la fonction f. هذا هو التتمة ديال التمرين الجزء الثالث من الامتحان الوطني.